بكم مرة ثانيه. كما راكم تشوفوا، الشربات تاعي راهي فاتت هنا 15 دقيقه. انا طفيت لها وزدت لها فنجان تاع لاتاي تاع مزهر ونخلي الشربات تاعي طيب. نروحوا درك للقلب اللوز تاعنا. يا جماعه، شوفوا القلب اللوز مليح مليح، لانه هذه المرة هي الاخيرة اللي راح نديروا فيها القلب اللوز، لانه درناه بزاف بزاف بزاف. شوفوا معايا واش راح نديروا. قلنا عندكم انا راح نستعمل، شوفوا معايا، راح نستعمل انا هاد السنيوه تاع النحاس، هاي لك اللي راح ندير فيها قلب اللوز. هاد السنيوه راح نكيل بهذا. تبعوا معايا، شوفوا معايا، عندكم 6 كيلات تاع السميد، هذه الاولى، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، وهذه 6. سميد خشين، ماشي سميد متوسط وماشي سميد رطب. راني نعاود ونهضر، سميد خشين. السميد المتوسط يجيكم ثقيل ومعجن، ما يجيكمش مليح. اللي دارتو بالسميد المتوسط وما نجحتش، عرف باللي السميد اللي قلنا عليه ماشي هو. لازمكم السميد خشين. راكم تشوفوا هنا سميد خشين. قلنا 6 كيلات تاع السميد، 4 كيلات، الكيله اللي كيلتو بها السميد تكيلو بها 4 كيلات تاع السكر، زوج، ثلاثة، وهذه 4. نخلط السميد مليح هكذا بهذه الطريقة مع السكر. والكيلة اللي كيلتو بها السميد وكيلتو بها السكر تكيلو بها كيلة تاع الزيت. هاي لك كيلة زيت هكذا، ونزيد نحط قدامي كيلة تاع اللبن. هاي لك، راكو تشوفوا راني نكيل. شوفوا، قلنا الكيلة اللي كيلتو بها السميد كيلو بها كامل المقادير تاعكم. يلا نستقبلوا مكالمة. اسكت. يلا. Oui. السلام عليكم أمينة. Ah oui، سلام ولدي، لاباس؟ واش راكي، لاباس؟ صحة سيدتي. رمضانكم. صحة رمضانك. اسكت، oui. منين راكي تكلميني سيدتي؟ الو. الو، راني نسمع فيك. Oui. تفضلي. مساء الخير ولدي، لاباس؟ لاباس، مرحبا بك، واش راكي، لاباس؟ يعيشك ولدي فارسك، منور شاشه. الله يسلمك، الله يسلمك، يطول عمرك. منين راكي تكلمينا سيدتي؟ من غرونوبل. مرحبا بك، مرحبا بك، مرحبا بك بالجاليه كل الجزائرية. نتفرج فيك كل نهار، انا كبيرة حاجة ونتفرج عليك. الله يسلمك، يطول عمرك. تاعك وكل ناجحين ولدي. الله يسلمك، يطول عمرك، يطول عمرك. وراكم ربي يعيش لك امك اللي جابتك ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. شكرا، شكرا لك، شكرا. وليداتك. ان شاء الله تعيشي، بارك الله فيك الحاجه. يعيشك ولدي. يعطيك الصحه. وكيفاش رمضان تما؟ والله ال plat البارح درتو، درك راني قاعدة نتفرج عليك في قلب اللوز والخبز اللي درتي. درك نديرهم. ان شاء الله ديريهم، ديريهم، ما تندميش عليهم. والله مليح، وكل تاعك اللي دير كيما ولدي مليح. الله يسلمك، بارك الله فيك، شكرا لك، شكرا، ميرسي، يعطيك الصحه. يعيشك ولدي. شكرا، بارك الله فيك، سلمي كامل عليهم. رمضانكم بالصحة والهنا إن شاء الله. شوفوا هنا مشاهدينا الكرام، راني زدت الكيلة تاع اللبن كذلك. شوفوا هكذا، شوفوا الطريقة اللي تطموا فيها القلب اللوز تاعكم هكذا بهذه الطريقة. ها شوفوا، ندخلوا هذاك اللبن مليح في السميد والسكر. شوفوا هكذا بهذه الطريقة. شوفوا معايا، يلا. هكذا. دوك نزيد الكيله تاع المزهر، هاي لك. يلا نزيدو نستقبلوا مكالمه. مريم من الحامي، السلام عليكم مريم. الو، السلام عليكم عمو فارس، واش راك؟ راكي؟ لاباس. مريم، صحة رمضانك. صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير. الله يسلمك، في حياتك ان شاء الله. ان شاء الله. شحال في عمرك مريم؟ 10 سنين. الله يبارك، الله يبارك. شكرا، جيت نحييك على الاطباق اللي راك ديرهم. بارك بنان الله فيك. بزاف، ويموتوا عليك جدي وآيي وجداتي وجدي وبابا وماما. الله. وهاني حابة نسقسيك على القطايف، الى الجريكوز الى نديروه في الحشوه ولا في العجينه؟ لا لا، الجلوكوز ديريه في العسل. في العسل. شكرا جزيلا ونحييك بزاف على الاطباق ديالك. شكراً. وصحة رمضانك. بارك الله فيك، شكرا شكرا، يعطيك الصحة مريم، بارك الله فيك، وسلامي الآيي وسلامي لجدك والباباك والماماك، ونقول لهم رمضانكم بالصحة والهنا. شوفوا هنا مشاهدينا الكرام، هاي la pâte تاعي، شوفوا القلب اللوز هنا كملناه، ماشي حاجة واعرة، ما تصعبوش الحالة. شوفوا معايا، هاي ليك، شوفوا la pâte كيفاش تكون. قريت واحد ال commentaire قالت لهم سيد جربت قلب اللوز تاع فارس وجاني جاري وخفت، وكاين بزاف سيدات اللي جاوبوها قالوا لها ما تخافيش، لانه هو يجي جاري، طيبيه واتكلي على ربي، طيبيه ما تخافيش. وصح، هاي لك la pâte تجيكم جاريه، هاي لك تلصق، حطوها دوك نحطها في السنيوه تمشي وحدها. شوفوا هاي لك la pâte تجيكم شوية جاريه، هاي لك، شوفوا هاي لك، هاي بهذه الطريقه. شوفوا، يلا نزيدوا نستقبلوا مكالمه. الو. الو، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. واش راكم يا ناس مع النعامه؟ صحة لاباس، الحمد رمضانكم. لله، يسلمك، صحة رمضانكم. رمضانكم بالصحة والهنا. أنا أم ريان من ولاية نعامة. مرحبا بك سيداتي، مرحبا. يسلمك الأخ شارف، بغيت نشكركم على الحصة. الله يسلمك. يسلمك، وبغيت نسقسيك على قلب اللوز. اه نعم، تفضلي. عندي مشكلة، شحال من خطرة نسييه ويلصق لي، يجي لي كلي caramélisé. من التحت؟ من التحت، oui. وشحال راكي ديريه يطيب؟ يطيب في واحد 45 minutes. 45 minutes؟ واه، 40 دقيقة. راكي طيبيه بزاف، راكي طيبيه بزاف من التحت، راكي تخليه ينحرق من التحت. وشحال راكي ديريه في ال degré؟ شحال كديريه ال degré؟ 200؟ 200 درجة، oui. 200 درجة، ما تخليش ما يفوق، هو ما يلحقش 45 دقيقة. صح أخ فارس. الله يسلمك. صح. ردي بالك. شكراً، وربي يخليك. عسي طياب تاعك من التحت. صح، ان شاء الله. شكرا لك سيداتي، رمضان كريم، كل عام وانت بخير، شكرا. شوفوا مشاهدينا الكرام، هاي السنيوه اللي راح نخدم بها القلب اللوز، نحط لها شوية تاع الزيت. شوفوا معايا، هاي لك، ندهنوا السنيوه تاعنا بشوية تاع الزيت ولا شوية تاع السمنه، الشيء اللي يكون عندكم في الدار، ماشي شرط تكون زيت. هكذا هكذا بهذه الطريقة. donc هنا القلب اللوز اللي راح نديرو اليوم، شوفوا معايا القلب اللوز اللي راح نديروه اليوم، راح نديروه ماشي باللوز. تحبوا ديروه باللوز ديروه، تحبوا برك الطريقة راح تكون كيف كيف. شوفوا واش ندير انا، راح اليوم نديرو ب noix de coco، هاوليك بجوز الهند. ناخذ شوية تاع جوز الهند، هاوليك هكذا، نزيد مع هاد جوز الهند شوية تاع la pâte، هايليك خلاص، هايليك la pâte اللي زدتها. نتوما لا درتوه باللوز، ترحيو اللوز يكون محمص مرحي بقشورو، وتزيدوا معاه شوية تاع هاد la pâte العجينة، وتزيدوا شوية تاع قرفه. انا هنا ما حش نستعمل القرفه. شوفوا، ونخلط هاد noix de coco ولا هاد جوز الهند مع la pâte مع العجينة، هاي ليك. شوفوا معايا، هاوليك هكذا نخلطو، صدقوني ريحتها ولا اروع. هاي لك، هذه هي la farce تاعي. شوفوا. Donc واش ندير؟ نقسم la pâte، العجينه، على اثنين هكذا بهذه الطريقه. شوفوا معايا، بهذه الطريقه، ونحط شوية تاع la farce ولا شوية تاع الحشو تاعي. شوفوا معايا هكذا، نفس الطريقة كي تواسيو باللوزه. هاي لك، شوفوا، ما تمشيوش la pâte، حطوا برك la pâte وحطوا عليها la farce، من بعد نمشيو كلشي كيف كيف. يلا نزيدو نستقبلوا مكالمه. ام محمد، السلام عليكم. عليكم السلام وليدي. رمضانكم بالصحة والهنا، كل عام وانتم بخير. الله يسلمك، الله يحفظك ان شاء الله، الله بارك ينورك. الله فيك، نورتنا شكراً. الشاشة وخليتنا نشهاو في كلش. الله يسلمك، شكرا. الله يحفظك يا وليدي، الله ينورك ان شاء الله، الله والله يعطيك يرحم لك والديك. يعطيك الصحه. شكرا يعطيك سيداتي. صحتك ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله، حنا وياكم ان صحة شاء الله. رمضانك. رمضانكم بالصحة والهنا ان شاء الله. الله يحفظك ان شاء الله، هاي ربي يعاونك ان شاء الله. شكرا. وصحة بارك فطور. الله فيك ام محمد، شكرا شكرا، بارك الله فيك. شوفوا مشاهدينا الكرام، درك نبدا نمشي العجينة تاعي. هاي لك، شوفوا كي تواسيو noix de coco ردوا بالكم مشيوها غير بالعقل حتى ما بيد تلصق لكم هاد la pâte، لانه بالك تطلع لكم la pâte، على بالكم noix de coco ناشف. هاوليك، شوفوا، نغلق عليه ونمشيه هكذا غير بالعقل. شوفوا شوفوا غير بالعقل، لا هكذا، ويقعد الطياب هو 200 درجة. ال four تكون سخنتوه من قبل. شوفوا معايا مشاهدينا الكرام هكذا، شوفوا ساهل، يعني ماشي حاجة واعرة. هاوليك شوفوا معايا، شوفوا هكذا بهذه الطريقة. وشوفوا كي تكونوا تخدموا دوروا السنيوة بهذا الشكل باش la pâte تاعكم تجيكم lisse. شوفوا هكذا القلب تاعكم يجيكم lisse من الفوق. ها ندور ونعبص شوية للتحت، والقلب والسنيوه تاعكم راهي تدور هنا. شوفوا ها ياخذ من الفوق هكذا، هكذا بهذه الطريقة. هذا هو القلب اللوز تاعنا مشاهدينا الكرام. دوك راح ندخلو للفرن على درجة حرارة 200 درجة مئوية حتى تشوفوه خدا. كيفاش تعرفوا باللي القلب اللوز تاعكم طاب من التحت؟ راح تشوفوا هاد les bordures، يعني الطرف تاع السنيوه تاعكم خداو اللون الحامق، عرفوا باللي طاب من التحت. تشعلوا له من الفوق، الى اللي عنده الفرن تاعو يشعل من الفوق ومن التحت، تشعلوا له من الفوق ومن التحت. من بعد كي تشوفوا les bordures تاعكم حماروا، يعني طابوا بزيادة، تخرجوه، تكونوا وجدتوا السمن دايب ورايحين تدهنوه من الفوق، تدهنوه هكذا من الفوق وتعاودوا تدخلوه حتى ياخذ اللون هذاك الذهبي. من بعد تخرجوه، رايحين تشربوه بالشربات اللي كنتوا وجدتوها وتكون باردة، تشربوه مليح وتطفوا الفرن تاعكم ولا تنقصوا له وتعاودوا تدخلوه دقيقة ولا زوج وتخرجوه وتخليوه. من الاحسن انه يبات ليلة كاملة حتى يشرب مليح، لانه درنا له شربات، وكي يبات هذيك الشربات تولي عسل مع داك السميد، تولي شغل عسيله، تولي ثقيلة باش تقدروا تقسموا الحبة. كي تقسموا الحبة تطلع لكم تكون صحيحه ما تتكسرش. كون ما تخليوهاش يشرب باينة باللي الحبة القلب تاعكم ما يكونش يتفتت وحده. فكي تخليوه قد ما تخليوه هذيك الشربه تحت تقال تشد لكم الحبة، تشد لكم الحبة، ورايحين تحصلوا على قلب اللوز بنين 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 بزاف بزاف بزاف. مشاهدينا الكرام، هذا هو القلب اللوز تاعنا. راح ندخلوه للفرن على درجه حرارة 200 درجه، رايحين نشربوه، نخليوه يطيب ويشربوه. نروحوا فاصل قصير ونعاودوا نوليو وراح نشوفوا الكيفية تاعنا حاضرين وجاهزين امامكم. خليكم بعد الفاصل.